جميل بيك، أنا هلأ بدي أروح على البيت، ما رح خبر حدا، لا تخافي. لا خلص لا تبكي، هلأ بنروح على البيت. جميل بيك، أنا بعرف كل شي، هذا الموضوع خطير وما لازم يعرف حدا فيه. أميرة الفولاذ عم تطلع علينا. يو نريمان، لا تطلعي، ما بدنا نشلق حدا على الموضوع، ولا انت شو رأيك؟ شو بدنا نعمل هلا؟ ولا شي، تصرفي وكأنه ما في شي، ما بدنا مشاكل. أنا خايفة كتير كتير. ماشي الحقيني. لميا شبكي؟ تعبانة. شو صار؟ جميل؟ أنا؟ لميا انتي بخير؟ بلا ما تخلي مرتك ناطرة. أخي هلأ لاحقك، لازم ناخدك على الدكتور هلأ، بدنا نطمن عليكي. رجاء لا تاكلوا همي، أنا منيحة. لتكوني مرضانة؟ لا القصة بس شوية تعب، يلا نروح. مقبولة خليكي، أنا بخير. أنا بروح بوديها على البيت، لميا تعبانة. معه حق. ماشي بشوفكن بعدين. سلامتك لميا. شكرا. بالإذن.